هذا كنشكروا بهاد الناس اللي طلعوا علينا عتقونا، كنفرحوا واخا كنتقطعوا من قلبنا. ملي كنشوفوا الناس كيطلعوا علينا كنفرحوا. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله، وتحياتي لكم ومرحبا بكم كاملين عندنا الحمد لله على كل حال. انا نهضر في واحد الموضوع ديال الزلزال اللي ضرب مدينة مراكش واكادير والنواحي. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى اللي قدر علينا هذا الزلزال، يعني الله سبحانه وتعالى اللي قدر على بني ادم يعيش هذا الرعب. حنايا عشناه، اللهم لك الحمد والحمد لله. يعني كان واحد الرعب وكانت واحد 2 دقائق دازت اللي impossible تخيل هذاك الرعب اللي عشناه حنا في الواقع. يعني اي رعب تكون déjà شفتيه ولا ما يكونش بحال هذا الرعب هذا. يعني هنا فاش تعرف القوة ديال الله سبحانه وتعالى، راه ما كاينش شي قوة من غير الله سبحانه وتعالى، راه كاينه القوة ديال الله. هنايا راه ما كاينش شي واحد اللي غادي يرجع هاد القوه، ولا اللي غادي يعطيك منها واحد الحذر، ولا اللي يقول لك راه كاين العلاج ديالها، ولا دير الاحتياط لراسك، غسل يديك، ولا ما تسلمش ولا كدا. ماشي كورونا هذا، راه زلزال قدر الله سبحانه وتعالى. ولهذا حنايا خدينا جوج فكرات وخدينا بعين الاعتبار حنا شكون كمغاربه، حنا شكون. حنا احسن شعب قسما بالله. حنايا عندنا واحد الغيرة بعضياتنا، حنا كنوقفوا مع بعضياتنا، حنا ما مخليينش شي واحد يضحك علينا، وعمر شي واحد ما غادي يضحك على المغرب. عرفتي علاش؟ حقاش المغرب فيه ناس كرماء، فيه ناس جديين، فيه ناس كتجبد من عندها وتعطي. شوف ملي قدر الله سبحانه وتعالى هاد الزلزال على هاد الناس هادو، الله يرحم هادوك الناس مساكن اللي ماتوا، والله يصبر والديهم، واللي توفى شي واحد الله يصبرو والله يوقف معاه. والناس فقدت العائلات ديالهم، فقدوا وليداتهم، كاين اللي مسكين، كاين اللي كان مع العائلة ديالو صدق بوحدو، ولكن ماشي بوحدو، معاه الله سبحانه وتعالى ومعاه المغاربه. واي واحد وقع له هاد الشيء هذا في هاد الزلزال، راه لا خرج بلا فيديو وقال لهم انا راه ما عنديش بوحديتي، راه ما عمره ما غادي يبقى بوحدو. راه قسما بالله راه المغاربة يوقفوا معاه في اي حاجه، حتى دير دارك وحتى تزوج وحتى دير ولادك، باش تعرف الشعب المغربي شنو كيسوى. يعني ما كاينش شي واحد كيف ما قلت لك قبيلة غادي يضحك على الشعب المغربي، هذه عمرها ما غادي تمكن، حقاش الشعب المغربي فيه ناس مخلصين لهاد البلد، فيه ناس، فيه شعب كيبغي الخير لخوتو. حنا كانت عندنا واحد الفكرة ديال ما بقاش شي واحد فيه الخير، والمغرب ما بقاش فيه، وما كاين اللي يرحمك وما كاين كذا. شوف الله سبحانه وتعالى بين الامة ديال محمد باللي راه الخير مازال. شوف هي تفقدات فيها بزاف الناس، وعاشت الرعب بزاف الناس، ومساكن الناس باقيين مرادين، وكاين اللي مسكين لا حول ولا قوة الا بالله. ولكن راه خدينا واحد الفكره، راه باقي الناس مزيانين وباقي الناس كتعطي. قسما بالله شفت واحد la vidéo ديال ديك الراجل الكبير جايب البيكالا، جايب واحد ال sachet واش فيها الزراع ولا ما عرف شنو الطحين، حطو بواحد الطريقة وبركب على بيكالا وبقى غادي كيفايضر. وشفت المراة مسكينة جايبه بيدو ديال الزيت وحطاتو، وشفت المراة مسكينة جبدت الخاتم من يديها وعطاتو، وشفت ناس ما عندهمش وعطاو غير بالقليل. علاش؟ خوتهم هادوك راه ما يمكنلكش تسمح فيهم، هادي راه impossible. خلينا ما تدخل الدولة ولا تدخل شي دولة اخرى يد المساعده، حنا راه هي بعضياتنا، وراه قسما بالله راه غير بعضياتنا. راه الله ما يبقاش شي واحد مسكين بالجوع ولا شي حاجه. راه ولو مرة ما تثقش لك الخبار، الحكومة تما كاينه، راه غير الشعب المغربي راه يجيب لك اللي بغيتي. شوف الحمد لله، شوف الدم اللي باقي في العرب كيجري، الحمد لله. راه غير الا شفتي غير هاد الناس هادو كيتعاملوا هكا، راه في الخير راه مازال قدام، راه مازال قدام، وباقي غير غادي يكون غير الخير. خلينا من هذيك اختنا اللي قالت لك الزلزال غيجي يضرب واحد العام، ولا ديك السحاره ولا الدجاله ولا ما عرف شكون هي. راه لا يعلم بالغيب الا الله سبحانه وتعالى. هاد الفكرة باش نعطيها لك، شي واحد يقول لك رانا كشفت كدا، هادي المغرب عيجي فيه الزنزان كدا، ما كايناش. الله اللي كيعلم بالغيب. الحمد لله على كل حال. هنايا خدينا واحد العبرة من المغاربة باللي راه ما عندوزوش ببعضياتنا مهما يكون الحال. ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى يبقاو المغاربة كاملين مضامنين هكا يد في يد. نطلبوا من الله سبحانه وتعالى ربي يلطف بهاد العباد هذا، وتا حنايا نراجعوا شي شوية راسنا ونشوفوا راسنا شنو كنديروا وشنو هما الاخطاء اللي كنديروهم وشنو اللي خصنا نديرو وشنو اللي ما خصناش نديرو. الحمد لله على كل حال. اللهم لك الحمد يا ربي، تشوف على هاد الشعب هذا وتعطينا خير في خير. راه بزاف ديال الفكرات كانوا قبل من هاد الزنزان، كانوا بزاف ديال تنعرفوهم دراري صحابنا كانت عندهم فكرة ديال الهجرة، نمشي نخوي ندير نفعل. من الله قدر الزنزان، الله سبحانه وتعالى قدر هاد الزنزان. وملي شفنا الشعب المغربي كيفاش كيتعامل مع بعضياتهم، راه لك كنتي مغربي vrai والله ما تمشي تكرفس ببلادات الناس. شوف بلادك شنو وقع فيها، وشوف شعبك شنو كيدير، وشوف حنا شنو كنديرو، شوف حنا راسنا حنا شنو كنديرو في بلادنا. راه داكشي اللي عاد تمشي ديرو في بلادات الناس راه تقدر ديرو غير في بلادك. راه ما تقولش الخير راه ما بقاش في المغرب، راه ما تقولش حنايا راه سالينا، راه غير راسك، غير راسك الله سبحانه وتعالى غادي يشوف فيك. وبعدين من البيئة اللي انت كتعيشها، وما تندمجش غير مع دوك الناس اللي هما فقدوا واحد الامل من الحياة. لا بغيتي تزيد شوية لقدام، راه ماشي البديه هي الفلوس باش تزيد لقدام، راه البديه في المكافاة، كيفاش نتايا تمشي، كيفاش نتايا تجد مع الوقت، وكيفاش تجري شوية باش تزيد لقدام. اما اللي جينا نعطيوك الفلوس من الاول، من ال départ نعطيوك الفلوس باش دير ال départ، راه عمرك ما دير ال départ. يعني انت اصلا ما جريتيش باش دير ال départ، انت من الاول درتي الانطلاقة ديال 300 في ديال السرعة. اما اللي مشيتي دير هذيك 1 2 3 4 وحسبتي وبقيتي غادي راه توصل. اما اللي مشيتي لوسط 100 وجريتي راه ما غاديش توصل، لحقاش انت فتي 90 و 80 و 50. ولهذا الله سبحانه وتعالى عطانا هاد الشيء هذا باش نحسوا براسنا حنايا شنو كنديرو وشنو اللي ما خصناش نديرو. شوف الله سبحانه وتعالى شنو قدر علينا، بزاف ديال الارواح، وبزاف ديال الناس فقدت العائلة ديالهم، وبزاف ديال الحوايج في 2 دقائق. باش تعرف القوة ديال الله سبحانه وتعالى بلي راه كن فيكون، راه ما كاينش هذيك حتى تجي ولا تتمشي وتنشوف لك ودابا نسني لك ولا دابا نعطيك، راه ما كايناش. طق طق كن فيكون، امر داغي تزعزعت الارض، عالم تحرك، المغرب كامل تزعزع، كازا، مراكش، الرباط، تطوان، العرايش، كلشي تزعزع في ظرف ديال رمش فتح عينك، كلشي تزعزع، كلشي عرف القوة ديال الله سبحانه وتعالى. شي القوة كيفاش دايرة ديال الله، ما نعطيك تتزعزع ليها طنوبيل والله ما تزعزعها، وكدعي بواحد القوة وندير ونفعل وندبح ونترك ونحبس وهادي، وراك غادي في واحد الطريقة وبنما غادي في شكال. ولهذا الا رجعتي شي شوية، ارجع شوف، راه قسما بالله راه ما كاينش شي حاجة غادي هذاك الشيء اللي باغي توصل له راه ما منوش. ديالاش؟ ديال هذاك الفكر اللي هو اصلا انت ما عندكش باش توصل له، ديال نمشي ونديرو هادي واوروبا ونفعل والزو هادي. انت الله سبحانه وتعالى 2 دقائق كان حيد المغرب كله. وشوف والله سبحانه وتعالى قوي، ماشي في 2 دقائق، غير في طرف رمش عينك تشوف الارض زنزال، الارض فتحات، المجاي، كاين لا اوروبا لا دار لا حلم لا والو، تبقى تقول الله اكبر ولا عقلتي عليها. يعني هادي الله اكبر ولا عقلتي عليها. شوف قسما بالله الناس مساكن توفات غير من هاد الضربة ديال هاد الزنزال، بعيد عليهم عاد الزعزعه هادي. الشي هاد البيت هذا اللي كتشوف فيه قسما بالله العلي العظيم، حتى والله كو حضرتي فيه كو شفتي الله سبحانه وتعالى القوة ديالو كيفاش دايرة، كيفاش تزعزع، كيفاش الباب كيمشي ويجي، تعرف راسك ضعيف، تعرف راسك ما حنا لا شيء، حنا ما تنسواو حتى شي حاجة. ولهذا الحمد لله على كل حال، والله سبحانه وتعالى عطانا هاد الانذار هذا باش نرجعو شي شوية ونشوفوا راسنا حنا شنو كنديرو وشنو اللي ما خصناش نديرو. الله يلطف بهاد الامة هادي، والله يتوب علينا. والحمد لله على كل حال، والسلام عليكم وتحياتي لكم، وتهلاو في راسكم. فيديو جديد ان شاء الله، تهلاو في راسكم.